انا متاكد ان واحد النهار كنتي كتقول غدا غنبدا حياة جديده، غدا غنفيق بكري، غنقرا، غندير ال sport، غنخدم على راسي، ولكن داز غدا ومن بعد وبعد غدا وباقي نفس الروتين. واش المشكل في الارادة؟ لا، المشكل في الطريقه. الناس كيبغيو يبدلو كلشي دفعه واحده، ولكن السر الحقيقي هو الخطوات الصغيره، صغيرة بزاف ولكن كتبدل بزاف. تخيل معايا الا بديتي غير بعدا وحده صغيرة في النهار، مثلا تشرب كاس الماء ملي تفيق الصباح، ولا تكتب هدف بسيط كل صباح، ولا تقرا صفحة واحدة من كتاب. بداية باهته يمكن، ولكن مع الوقت كتولي عاده، وكل عادة كتجر مع عادة اخرى حتى كتلقى راسك كتبدل بلا ما تحس. السر ماشي في انك دير بزاف، السر في انك دير حاجة وحده وتستمر فيها. ما غاديش تحس بالفرق في اليوم الاول ولا الثاني ولا الثالث، ولكن كنت متاكد في 30 يوم او 90 يوم غادي تشوف نسخه جديدة منك، نسخه ما كانت غادي تولي الا بهاد الخطوات الصغيرة. غير دير خطوة اليوم صغيرة بسيطة، ولكن ديرها كل نهار، لان الحياة ما كتبدلهاش بالخطوات الكبيرة، كتبدلها بالخطوات الصغيرة اللي ما كتوقفش.